هذه حد الدخول. تخش الحرمة تخش ورا. الحرمة هذه شوف تذكر الموضوع هذا. يدخل. مسدس هذا هو اللي هذا بلغ شوفوا بلغ؟ ايه اخذ الجوال وبلغ. هو نفس اللي قلنا من يبلغ انت ولا اللي جوا؟ اللي جوا هذا هو الجوال من هذا الجوال. من اللي يبلغ؟ دقيقة كم فيها؟ دقيقة كم؟ طب ما شافه هو هنا؟ رحنا اطلق عليه النار؟ طبعا مكالمات الساعة 9:48 في مكالمات الصادرة. اطلق عليه النار؟ عندك الاخ ما يطلع. تسع